في عام 1981 أثناء ذروة الحرب الباردة. أعلنت القوات الجوية الأمريكية عن حاجتها لمقاتلة متقدمة جديدة لتحل محل الأف 15 إيجل التي كانت قد دخلت الخدمة منذ 7 سنوات فقط. وكان السبب الرئيسي هو مواجهة التهديدات السوفيتية المتزايدة مثل مقاتلات سوخوي اس-27 وميغ 29، بالإضافة إلى أنظمة الدفاع الجوي المتطورة مثل الرادارات الأرضية والطائرات التحذيرية المبكرة مثل بيرييف A-50.